هذه 31 عام وانا كندور في الميدان ديال الماء، وكنت تعرفت على خبراء مهمين عندهم خبره مهمه ولكن مشاو تقاعدوا. وفي هذه الوضعيه اللي كنعيشوا حنا حاليا بان لي ان لا باس اننا نعملوا الوسيله باش نقربوهم من الشباب اللي غادي يبداو في المهنه ديالهم، باش تكون واحد التجاوب واحد استفاده ديال الشباب من التجربه ديال القدماء، ولكن حتى القدماء يمكن يجبروا واحد الاستفاده اولا في وسائل العمل الجديده المتطوره كالرقميات والى اخره مع هاد الشباب. ما يمكن يخرج من هذا الشيء الا شي حاجه فيها شي استفاده. اذا ستقولوا لي الوضعيه حاليا، هو المغرب معروف دائما وعنده وعي بالوضعيه ديالو اللي هي وضعيه ماشي ديال الكثره ديال المياه. عندنا الندره وعندنا اختلاف ما بين الاحواض المائيه، لان ثلاثه ديال الاحواض المائيه فيهم ما يساوي 2/3 ديال المجموع ديال الماء ديال المغرب كله. اذا 1/3 الماء موزع على الاحواض البائيه الاخرى. ولكن عندكم الحق، هاد السنوات الاخيره الندره وصلنا للخصاص اللي قال هذاك، ولكن كيف شفتيه خص المغاربه يعرفوا المجهودات اللي قام بها المغرب باش تبقى تحل الروبيني وتلقى الماء. راه ماشي سهل، خص الناس يعرفوا ان هذه مساله ماشي سهله، وما يمكننا الا نحييو المجهودات ديال الفاعلين اللي كيعملوا في الميدان. هذا ملي تنقولوا هذا الشيء تنقولوا ان المغرب عنده الوعي الكامل باهميه الماء، لكن هذا ما تيمنعناش اننا نعاود نسالوا نفوسنا واش المقاربات اللي كنستعملوا مازال صالحه، يمكن هي يمكن لا. Je suis très heureux d'être ici pour cette 8e édition du CITO. Nous sommes un partenaire historique du CITO. Nous le faisons à travers notre engagement, un engagement direct en tant que partenaire auprès de ce salon. Cet événement est très important. Il permet de mettre en exergue l'importance de la lutte contre le stress hydrique. Vous savez que nous tous, acteurs de l'eau au Maroc, nous avons un rôle à jouer. Nous avons besoin de nous mobiliser pour lutter contre ce fléau qui constitue le stress hydrique. Et nous apportons notre contribution. Nous le faisons là, ici, à travers le CITO. On va témoigner des actions qui sont réalisées par l'IDEC avec ses parties prenantes, avec les autorités qui nous font confiance, les investissements qui sont réalisés, les efforts qui sont déployés pour réduire les consommations d'eau, avec l'aide et l'engagement aussi de l'ensemble des citoyens, puis avec l'aide des associations. Vous savez, notre action, elle est multi-acteurs. Nous le faisons de façon très ouverte. Et aujourd'hui, nous voulions témoigner du rôle que nous avons à jouer et de notre engagement très fort pour lutter contre le stress hydrique. Le problème de la GFF, c'est que le problème de la GFF, c'est que le problème de la GFF, c'est que le problème زعما اللي مطرح من سنوات ما بقاش كيتعالج كمشكل ظرفيه. اذا خصنا شي حلول اللي هي عندها على المستوى البعيد، على المستوى البعيد ان شاء الله. وحنا كنقترحوا بالنسبه لتحليه المياه بالنسبه هي الحل حاليا اللي هو الوحيد والاقرب. اما بالنسبه للمياه الانهار ولا كاين حاليا مع ما كاينش تهطل الامطار كتبقى بواحد النسبه ضعيفه، بل كاين هناك اعاده استعمال المياه اللي كتكون اللي كتمشي للاخر زعما السينا المنزليه او المياه الصناعيه. هنا كاين واحد البوتونسيال كبير ان يتعاود يستعمل هذه المياه، تكون تحليه ديال هذه المياه وتستعمل سواء في السقي او بالنسبه للنظافه او بالنسبه. اذا هنا كاين ايضا واحد التحسيس اللي خصو يكون، وثانيا تكون حتى بعد تكون يعني الاليات موضوعة ولا بما يمكن سيفونسيون ديال الآليات لتحلية هذيك المياه اللي كتكون